سلام الله عليكم. نتمنى تكونوا بألف خير إن شاء الله بحول الله. الحلقة الخامسة من ممرض مجنون. اليوم جيت بواحد l'énergie positive اللي vraiment الحلقة ديال اليوم ما غاديش تكون بحال كاع الحلقات. اليوم غنحاول نشرح لكم des choses على الشعور ديال الممرض في الأوقات الحرجة. Par exemple في l'arrêt cardiaque، en tout cas نخليوها arrêt cardiaque، في le temps اللي طبيب فرملي anesthésiste حنا كاملين خدامين، كل عنده الدور الخاص ديالو. Parfois تيقولك انه ما عندناش الكبدة وكنحسوش، ما عندناش القلب et tout ça. التجربة ديالي انا شخصيا دوزت بزاف ديال المواقف اللي كانوا صعاب بزاف، مواقف اللي ملي كان شي patient كيدير شي arrêt cardiaque وكتخدم معاه وكتعطي النية ديالك، هداك هو أصعب موقف يقدر يوقع لينا. أصعب حاجة هو أنه ال patient ما يريكوبيريش le temps ديال l'arrêt cardiaque. أصعب حاجة هو أنه تخرج عند la famille وتقول لهم البركة في ريوسهم. أصعب حاجة هو تشوف الدموع ديال العائلة ديالو. أصعب حاجة. الشعور ديالنا وحنايا كنواجهو هاد الموقف هذا تيكون صعيب، mais au début تيكون l'infirmier هو البطل، الطبيب هو داك الملاك. فهاد le temps كلشي كيتشاهد، جميع الممرضين كيتشاهدوا في هاد الوضع. Vraiment خانتني الهضرة وخانوني الكلمات، حيت شحال من مرة كندوز في هاد الحالات خدامي أب مسكين جا باش يتعافى على انه خصو يسرح واحد العرض، ودار la cour، دار ال dilate ديالو. Après كنكتشفو انه تصاب بالكوفيد. في ديك la nuit دوزتها معاه كانت صعيبة بزاف، la nuit كاملة وانا حاضي معاه. فإذا به فرمشي عين كيدير l'arrêt cardiaque، الطبيب ما جاش في الوقت. الممرضين كاملين متشاحدين ومقاتلين باش يريكوبيريو ال patient. حاولنا، جا الطبيب ودار التدخل ديالو، حاولنا، ما تريكوبيراش، ماشي مبقاش فيه هادشي قد ما شفت ولدو اللي كان باقي صغير وكيبكي وكيتنخسس، شفت مرتو اللي vraiment بكاش كبدا صعيب. هاد الشعور هذا هو أكثر حاجة نقدرو نبكيو فيها، وأكثر حاجة اللي نقدرو نعيشوها ماشي عائلة ديال شي مريض، أكثر حاجة كنقدرو كنخافو نواجهوها. فأنا كيف شرحت لكم، جيت بواحد l'énergie positive، غنوصيك انت ولا انتي نهار تحط في شي poste حاول تعطي الطاقة ديالك كامل. انت جاي هنا باش تعتق المريض، انت جاي هنا على حياة المريض. يقدر يكون امك، يقدر يكون باك، يقدر يكون خوك، تقدر تكون اختك، تقدر تكون بنتك، يقدر يكون ولدك، يقدر يكون جدك، تقدر تكون جداتك، يقدر يكون صاحبك. يقدر يكون انسان عادي ما كتعرفو وما كيعرفك، ولكن ما تبخلش عليه بداكشي اللي عندك. عطي الطاقة ديالك، وريني شكون انت، وريني شكون انتي. ما تخباش ورا بنادم، وما يكونش فيك الغش ديال الخدمة ديالك على اتمام وجه. قبل ما تفكر في الخلاص، قبل ما تفكر في العياق، قبل ما تفكر في بزاف ديال البلانات، فكر لمولاك، فكر نهار غادي تمشي عنده شنو غادي تقول ليه، فكر انك غادي دير الذنوب ديال داك المريض. دير المريض فرد من العائلة ديالك، كلشي الا حياة المريض. حياة المريض خط احمر. الحلقة غادي تسالي هنا. ممرض مجنون. بلا تشاو.